هاي شنو؟ طبعا كابتن، انا اشكرك على جهودك الاستثنائية ان شاء الله، وان شاء الله نعوضك باي شيء، وهاي اقل هديه نقدمها لك. بالتوفيق. شكرا كابتن على تعبك وعلى جهدك. ما قصر والله، يا ما قصر. كابتن عباس مشكور، ما قصرت. لو ما انت احنا ما نحصل هاي الميداليه البرونزيه، الثالث على العالم. لو ما كابتن عباس ما نحصلها، وان شاء الله هذا اقل شيء نقدمه لك اللي هو وسامنا التتويج الثالث على العالم، انا راح اتوجك اياه. كل الشكر والتقدير. نشكر كابتن عباس على جهودك والطيبه، ما قصر ويانا، والفضل كله يرجع للكابتن عباس، وهاي افضل اصغر هديه وديناها للكابتن عباس، نشكره على الجهود الطيبة. تصوير الكابتن عباس صانع الابطال. والله ما قصر ويانا، الله شاهد. وان شاء الله القادم افضل ان شاء الله. اتوجه عليه.